سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا محمد